السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ندوزو لتصحيح ديال ليكزارسيس. هادو هو اخر غادي نديرو هنا اخر نوع ديال هاد التمارين اللي كيتعطى في لا ديفيزيبيليتي. دونك تنتمنى انكم تكونوا فهمتوا دوك التمارين اللي دازو، ودائما عفاكم خدموا هاد التمارين هادو بالترتيب من التمرين الاول الثاني الثالث الرابع الخامس الى اخره. دونك واخا دايرين شويه عفاكم نخدموا هادو مزيان، راه غادي ينفعوكم مزيان. يلا اذا هنا déterminer tous les couples x y d'entiers naturels tels que، قال لي حدد جميع الازواج x y بحيث او لا يقدر يقول لك حل المعادله résoudre les équations. هادو سي اون équation، دونك هنا il faut le résoudre، يعني هذه راه معادله خصك تحلها. انما هنايا هاد المعادله اش كتلاحظوا فيها؟ هذه معادله وحده وفيها دو زانكوني. نورمالمون هادو اللي فيهم اسميتو معادله وحده فيها جوج ديال المجاهيل. صافي راه بحال بحال، يعني لقى ليا هاد لي كوبل هادو اكس ايكغيك. يلا عفاكم تبعوا معايا هنا، الطريقه راه بسيطه، اون فوا كتعرف لاستيس صافي راك غادي تقدر انك تكمل حتى هاد الاخرين. يلا تري بيان، دونك نبداو بالاولى. on a xy plus 3x plus 2y égale 18. هي هادي. دونك هنا نفهمو دائما قبل ماشي كنبداو غير خدامين، وانما خصني نعرف علاش تنقلب، شنو هو لو بوت ديال ليكزارسيس اولا شنو خصني ندير. الهدف هو خصني نكتب هادي على هاد الشكل هذا، خصني نكتب كيلكو شوز فوا كيلكو شوز ايغال 18. هذا هو الغرض عندي، حيت الا خدمتو التمارين اللي من قبل راكم عارفين انكم تخرجوا بحال هاد النوع. اذا اشنو هو الغرض؟ هو ان عندي معادله هكا خصني نكتبها على هاد الشكل، عدد في اولا شي حاجه فوا شي حاجه تساوي 18. هادشي هو اللي خصني نكتب، يعني خصني نكتب هنايا، خصو يكون هنا جداء ديال عددين. يلا كيفاش غادي ندير باش نوصل لهاد الشيء هذا؟ اولا هنا اش كتلاحظوا؟ عندي اكس ايكغيك بلس 3 اكس بلس 2 ايكغيك. اذا عندي هنا اكس، هاد التيرم هذا سميتو تيرم، هذا دوزيام تيرم، هذا تخوازيام تيرم. اذا عندي هاد اكس ايكغيك مع 3 اكس، كاينه اكس هنايا، دونك هنا غادي نعمل باكس، يعني هادو غادي نعمل باكس هنا. اذا هادي ايكيفالونس ا اش، هنا جو فاكتوريز بار اكس، دونك هنا تتبقى لي y بلس 3 تري بيان بلس 2y ايكال 18. دونك اش درت من هنا لهنا؟ فقط عملت هاد الجوجات حيت كاينه اكس تري بيان. هنا كاين غادي يعمل هاد اكس y مع 2y، كاينه y هي ماشي مشكل، بحال. يلا يا بخي شنو ندير من بعد؟ من بعد اش كتلاحظ هنايا؟ من بعد كتحاول ان هاد y زائد 3 خصها تبان عندك هنايا في هاد التيرم، حيت هنا اش كتلاحظ؟ هنا كانوا 3 تيرم، هنايا 3 تيرم، هنايا بقاو عندي 2 تيرم، حيت امتى كنقولوا تيرم يعني كتكون شي حاجه بلس شي حاجه ولا شي حاجه موان شي حاجه. دونك ها تيرم واحد، ها تيرم الثاني، تري بيان. اذا انا اش بغيت؟ هاد y زائد 3 خصها تبان عندي هنا، خصها تبان هنايا 2 فوا y بلس 3، ها هي. اذا عوض y درت هنا y بلس 3 باش تبان عندي y بلس 3 هنايا y بلس 3. مي ولكن من هنا لهنا سي بون مزيان، ولكن هنا عندي 2 y، هنا عندي 2 y بلس 3. الا درنا هنا ديفلوبمون، الا نشر ديفلوبمون، يعني 2 فوا y 2 y، ها هي تري بيان مزيان. مي زايد عندي هاد واحد التيرم، يعني 2 فوا 3 هي بلس 6، او انا بلس 6 ما عنديش هنا بلس 6. اذا هنا زايده بلس 6، اش خصني ندير؟ تري بيان خصني نقصها، ها هي نقصتها صافي. اذا هنا اكس فوا y هي اكس y بلس 3 اكس، ها هي. هنايا بلس 2 y، ها هي 2 y بلس 6 موان 6، بلس 6 موان 6 ايكال 0. تري بيان. واش فهمتوا اشنو هي الفكره؟ فهموا عفاكم هاد الفكره مزيان. اذا انا علاش نقصت 6 هنايا؟ حيت الا نشرت هادي غتكون عندي جوج y زائد 6، اذا زايده عندي واحد 6، بما ان زايده عندي 6 خصني نعاود نقصها،
باش اذا زدتي حاجه ونقصتيها بحال الا ما درنا والو. ياك فهمتوا كيفاش البرانسيب؟ تري بيان. من بعد نكمل عندنا من هاد موان 6 راه ديتها للجهه الاخرى ديال المعادله، بدلت ليها الاشاره بلس 6. يا بخي هنايا دونك اش درت من هنا لهنا؟ جو فاكتوريز باغ y بلس 3. دابا عندي y بلس 3 هنايا، كاينه y بلس 3. دوك لو فاكتور كومان هي y بلس 3 y بلس 3. تري بيان. دونك شحال بقى الا عملت هنا ب y بلس 3؟ شحال بغتبقى هنا؟ بتبقى x ها هي بلس هنايا y بلس 3 عملت بها مشات، بتبقى هنا 2 إيكالا 18 زائد 6 هي 24. هنا كتبتها على هاد الشكل، شي حاجة فوا شي حاجة إيكالا 18 تا هي. إذا عندنا لو برودوي هنايا صافي. إذا عندي هادي فوا هادي، أنا وصلت للهدف ديالي. إذا نعرفكم عرفوا هاد الطريقة، هادي هي الطريقة اللي خصكم تعرفوا باش نوصلوا لهنا. اون فوا وصلنا لهنايا صافي. الا كنتي خدمتي التمارين اللي قبل من هذا دوك غادي صافي غادي تكون عارف هذاك الشيء الاخر. اذا اش كنا كنديرو هنا؟ الا ضربنا شي حاجه فوا شي حاجه ايكالا 24، اش كيكونوا هادو؟ كيكونوا لي ديفيزور دو 24. دونك خصنا نعرفوا لي ديفيزور دو 24. دونك ها هي. دونك لي ديفيزور دو 24 هي 1 2 3 4 6 8 12 24. تري بيان. اش غادي نديرو؟ غادي نكتبو تو لي بوسيبيليتي اللي عندي. دونك شحال عندي من بوسيبيليتي؟ ها هما يا اما 1 في 24 24 24 في 1 24 2 في 12 24 12 في 2 24 3 في 8 24 8 في 3 24 4 في 6 24 6 في 4 24. هادو تو لي بوسيبيليتي اللي عندي هنايا، جميع الامكانيات اللي يقدر تعطيني هدف وهذا ايكالا 24. ها هما صافي. بالعاني درت انا هادو هنايا بالفيولي هادو هنايا، ثم هنايا بالخضر انا راه درت هادو. تري بيان. يعني شحال عندي من نظمه سيستيم؟ اذا بتكون السيستيم الاولى يقدر تكون هادي، يعني هاد الحاله هاد الحاله 1 في 24 تساوي 4، بمعنى 1 هي y بلس 3 y بلس 3 ايكالا 1، ثم 24 يعني x بلس 2 ايكالا 24. هلا المعادله الثانيه بتكون هاكا العكس، ها هي y بلس 3 هي اللي 24 و x بلس 2 هي 1. عاوتاني هنايا يقدر تكون جوج 12 اولا 12 جوج، اولا عاوتاني 3 8 اولا 8 3 اولا 4 6 و 6 4. هادو هما تو لي بوسيبيليتي اللي عندي. يعني شحال عندي هنا من سيستيم؟ شحال عندي من نظمه؟ عندي هنايا ويت. هنايا عندي 8 جول النظمات. ويت هنايا عندي 8، بمعنى خصني نحل كاع هاد النظمات هادو. فيت اتونسيون هنا ما عنديش هادوك لي كونديسيون، هنا ما عنديش لي كونديسيون. اذا دونك خصني نخدم هادو. يلا هادي شحال بتعطينا؟ دوك هادو قال لي اكس ايكغيك، دائما اكس هو اللي سابق عاد ايكغيك. دونك فيت اتونسيون. اذا شحال بتكون عندي هنا؟ بتكون عندي اكس هي 24 ناقص 2 هي 22، و ايكغيك بتكون 1 ناقص 3 هي ناقص 2 هي 24 هي 22 ناقص 2. ها هي الثانيه بتكون عندي 12 ناقص 2 هي 10 10 مع هي 10 ناقص 1. هي هادي 8 ناقص 2 هي 6 3 ناقص 3 صفر هي 6 صفر. هنايا 6 ناقص 2 هي 4 4 ناقص 3 هي 1 هي 4 1. ثم هنايا بتكون عندي 1 ناقص 2 هي ناقص 1 24 ناقص 3 21 هي 1 21 ناقص 1 21 صافي. حيت واحد هاد زائد جوج بتجي الجهه الاخرى بتولي 1 ناقص 2 هي ناقص 1. هنايا بتولي هي 0 بتكون 0 9. هنايا بتكون 1 8 هي 1 5 1 5. هنا بتكون عندي 2 3 2 3. دونك هادو هما لي كوبل تو لي كوبل اللي عندي هنايا. اور هنايا خصنا نمشيو للكونديسيون. هنا قال لي ديتيرمين تو لي كوبل اكس يكغيك دونتيي ناتوريل. دونتيي ناتوريل يعني خص اعداد صحيحه طبيعيه لونسومبل ان. اور هنايا عندي موان 2 موان 2 n'appartient pas à l'ensemble n n'est pas un entier naturel. موان 2 n'est pas un entier naturel. دونك هادو سي امبوسيبل هادشي. دونك ما يمكنش يعطيني هذا. هنا عندي موان زان دونك امبوسيبل. هنا عندي موان زان امبوسيبل.
دونك اش بقى عندي؟ بقى 1 2 3 4 5. دونك هنا بقى عندي 5 ديال لي سوليسيون. اذا لي كوبل سوليسيون سون 6 0 4 1 0 9 1 5 2 3. صافي ياك ساهله. فقط اللي خصكم تعرفوا هي هادي. اذا دائما عود ديروا بحال هكا. اذا درنا عملنا في الاول هادو، ومن بعد هادي يكراك بلس 3 خصني نعرف بلي هي اللي خصني من بعد غادي نعمل بها. انا عملت بها هنا باش تكون عندي بلس 3 يكراك بلس 3 يكراك بلس 3، يعني خصني نعمل بها. دونك هادي يكراك بلس 3 خصني نعمل بها، بمعنى خصها تبان عندي هنا. اذا كنجي اوتوماتيكمون كندير 2 وكندير يكراك بلس 3. من بعد كنشر 2 يكراك ها هي، مي بعد زاد عندي هنايا بلس 6. اذا عندي بلس 6 غادي ندير موان 6. صافي هادي هي الفكره. اذا عافاك الا فهمتي هادشي حاول انك تقاد هادي بوحدك. يلا ندوزو لا دوزيام. x y plus 3x plus y égale à 12. On a xy plus 3x plus y égale à 12. Très bien. يلا la même chose. اش عندي هنا؟ عندي xy plus 3x. Je factorise par x. Très bien. هي x y plus 3 plus y. Et après عندي هنا y plus 3 ياك. دونك خصها تبان عندي هنا y plus 3. هنا نديرها يا هادي هي بلس انا y. انا قلت y بلس 3 خصها تبان عندي، مي فيت اتونسيون. انا عندي بلس y ها هي بلس y، مي عندي بلس 3 زايده عندي بلس 3. اش ندير هنا؟ تري بيان موان 3. صافي باش تكون بلس 3 موان 3 0. باش تكون هادي ايكيفالون تكافئ. هادي راه تكافئ، بمعنى ان هادي هي هادي نيت اولا هادي هي هادي بحال بحال. يلا يا بخي شنو ندير هنايا؟ هنا هاد موان 3 غادي نديها للجهه الاخرى. دونك ها هي موان 3 ديتها للجهه الاخرى بتولي بلس 3. هي بخي هنا جو فاكتوريز باغ فين هو الفاكتور كومان y بلس 3. جو فاكتوريز باغ y بلس 3. هنا كتبقى عندي x، هنايا كتبقى عندي 1. y بلس 3 عملت بها بحال الا مشات، الا مشات y بلس 3 الا حيدتها اش كيبقى في بلاصتها 1. اذا y بلس 3 عملت بها الا حيدت y بلس 3 ضربت عليها اش يبقى في بلاصتها؟ ماشي 0، تبقى في بلاصتها 1. دونك فيت اتونسيون. هادشي هذا راه درتوه في الثالثه اعدادي. هنا وصلت دائما هنايا وصلت لهاد المساله هادي. اذا اش كندير هنايا؟ خصني دائما ندير لي ديفيزور دو 15. دونك عندي لي ديفيزور دو 15 هما 1 3 5 15. دونك يا بخي اش كندير؟ تري بيان كنكتب لي tous les possibilités اللي عندي. les possibilités عندي 4 possibilités. 1 fois 15 15 fois 1 3 fois 5 5 fois 3. هنا ما عنديش، ماشي بحال دوك التمارين اللي كنا شفنا كندير واحد الكونديسيون. هنا ما عنديش الكونديسيون، ما يمكنش. صافي هنا ما عنديش هذاك الكونديسيون، حيت هنايا بجوجهم موجبين. ديك الساعه كنا كنلقاو واحد موجب واحد سالب تنقول راه الموجب كبر من السالب. دونك دابا لا ما عنديش. دونك خصني نخدم هاد لي سيستيم. شحال بيكونوا عندي؟ شحال؟ ها السيستيم الاولى، دوزيام سيستيم، تروزيام سيستيم، يعني بيكونوا عندي 4 سيستيم. السيستيم الاولى هي 1 15 1 15. السيستيم الثانيه هي 15 1 ها هي. الثالثه هي 3 5 والرابعه هي 5 3 ها هي 5 3. يعني هنا y بلس 3 هما هادو لي بوسيبيليتي ديالو، و x بلس 1 هما هادو لي بوسيبيليتي ديالو. هنايا راه خدمت بالالوان باش تفهموا اكثر. يلا هنا يفو لو ريزودغ هاد لي سيستيم هادو. دونك الفو ريزودغ هاد لي سيستيم. اذا هنا x بلس 1 يقال 15 يعني 15 موان 1 يعني 14، ثم 1 موان 3 هي موان 2 دونك 14 موان 2. هنايا 1 moins 0 15 moins 3 ça fait 12. Donc هنا 0 12. هنايا 5 moins 1 4 3 moins 3 0. Donc هنا عندي 4 0. هنا عندي 3 moins 1 هي 2. 5 moins 3 هي 2 donc هي 2 2. صافي. دونك اش كنلاحظوا هنايا الفوق هنا دائما كنرجعوا للشرط اونتي ناتوريل. Donc, c'est bon, ce sont des entiers naturels de 2. 4, 0, ce sont des entiers naturels. 0, 12, ce sont des entiers naturels. Faites attention, on dit moins 2. Moins 2 n'appartient pas à l'ensemble n. Donc, هذا مشات impossible يكون عندي هذاك الحل. Donc, شحال عندي؟ كنبقاو عندي 3 جول les solutions, 3 solutions. Les couples solutions sont 0, 12, 4, 0, 2, 2. Ça fait. Et alors, on passe à la troisième.
عندي x y égale à 2x plus 3y. Donc on a x y égale à 2x plus 3y. Très bien. Donc اش غادي ندير هنا؟ يعني خصني نجيب هادو كلهم من جهة وحدة. صافي. يعني هاد ايكيفالون x y moins 2x moins 3y égale à 0. اش درت؟ دونك جمعت هادو لهاد الطرف. جبت هذا لهاد الطرف هي moins 2x بلس 3y جبتها لهاد الطرف هي moins 3y. دونك شحال بقى عندي هنا؟ إلا مشى هذا كتبقى في هاد الطرف الاخر كتبقى 0. صافي. هادو عادي تري سامبل. يلا من بعد شنو ندير؟ تري بيان. دونك هنا عندي اكس y موان 2x كاينه اكس. دونك جو فاكتوريز با اكس كتبقى عندي y موان 2. تري بيان. موان 3y ايكالا 0. اش غادي ندير من بعد؟ تري بيان. دونك هاد y موان 2 خصها تبان عندي هنايا. دونك بتولي موان 3 عوض y موان 2. مي فيت اتونسيون خصني ننشر développer. Moins 3 fois y, il y a moins 3y, moins 3 fois moins 2, il y a plus 6. Donc plus 6, يعني زايدة عندي plus 6. إذا زايدة عندي plus 6 يعني خصني نقصها moins 6. باش تولي plus 6 moins 6 égale 0. Et après, هاد moins 6 نتي هاد الجهة الأخرى بتولي عندي moins 6 هنا مشات للجهة الأخرى بتولي plus 6. Et après اش بغيت ندير هنا؟ je factorise par y moins 2. y moins 2 بتبقى هنا x وهنا بتبقى moins 3. صافي. x هنا بتبقى moins 3 ها هي égale à 0 plus 6. إذا هنا وصلت لهنا. من بعد les diviseurs de 6 et 1 2 3 6. et après نكتب tous les possibilités اللي عندي. 1 fois 6 6 fois 1 3 fois 2 2 fois 3. عفاك هنايا رجعوا للتمارين اللي ما فاهمش يرجع للتمارين اخرين. هادشي هذا راه باين. الا مشيتي معايا ما غاديش تلقى المشاكل. صافي. من بعد غادي ندير نكتب لي بوسيبيليتي. دونك بيكون عندي 1 2 3 4 بوسيبيليتي. يا اما تكون y moins 2 1 او x égale à 3 هي 2 6 او لا 6 1 او لا 3 2 او لا 2 3. يلا هنا il faut les résoudre. هادي شحال بتعطيني 6 يعني ناقص 3 باش الجهه اخرى بتعطيني 6 زائد 3 هي 9. الاخرى 1 زائد 2 هي 3. الاخرى بتعطيني 1 4 بتعطيني 4 8. الاخرى بتعطيني 5 مرة. هاد الاخرى بتعطيني هنايا 6 4. دونك on remarque que tous هاد لي nombres هادو il appartient à l'ensemble n. Donc هادو كلهم sont validés. Donc les couplets solutions sont 9 3 4 8 5 5 6 4. Ça fait on passe à la quatrième. يلا هنا عافاكم. هنا بلا ما تدخلوا انا كنعرف بلي لي فراكسيون تكون فيها دي بروبليم بزاف. يعني الكسور تتخافوا من الكسور. عندكم المشكل في الكسور ما تتحملوش الكسور. حتى الاساتذه في الاعدادي بزاف كيتفاداو يعطيكم الكسور حيت كتغلطوا بزاف. دونك هنا نتوما دابا ما خصكمش مازال توليو تغلطوا في هاد المسائل. يلا انا غادي نعطيك هنايا دوك القواعد اللي مهمين عندك. يلا قلنا 1 sur x plus 1 y. اشنا هو الهدف ديالي؟ اذا هادي خصني نكتبها على هاد الشكل ديال هادو اللي كنعرف. خصني نكتبها على شكل اون ايكواسيون بحال هكا. يعني اش بغيت ندير هنا؟ اشنا هي اول حاجه؟ دونك هادي ايكيفالون اش اكس y. اش درت هنايا؟ اش من قاعده هنا؟ اش من قاعده استعملت من هنا ولقيت هادي؟ اش استعملت هادي. اشنا هي على بي زائد سي على دي. دونك كنضرب بي فوا دي ثم ا فوا دي بلس بي فوا سي. بحال بغيت نديرهاش توحيد المقام. اذا كنضرب هذا في هذا، كنضرب المقام في المقام ونضرب هذا البسط في المقام ديال هذا والبسط ديال هذا في المقام ديال الاخر. ها هي عافاكم شو هادي هي هادي. دونك درت اكس فوا ايكغيك ها هي 1 fois y هي y plus 1 fois x هي x égale à 1 sur 5. صافي مزيان. تري بيان. من بعد اش غادي ندير؟ انا دائما خصني نكتبها على هذا الشكل. اش غادي ندير هنايا؟ اش من خاصيه غادي نستعمل عاوتاني من لهنا؟ هنا كنلقى هادي استعملت عاوتاني هنا برودوي اون كروا. شنو هي؟ على بي تساوي سي على دي يعني ا في دي تساوي سي في بي
produit on croit A في A fois D égale à C fois B. دونك هي هادي. دونك اش درت 1 fois X درت Y plus X fois 5 Y plus X fois 5 ها هي 5 fois Y plus X égal à XY fois A. يعني استعملت هادي ها هي. من بعد غادي نشر هنايا يعني 5Y plus 5X égal à XY fois 1 هي XY. من بعد غادي نمشي نتي هادو لهاد الجهة بحال بحال. إذا XY غادي نتي هادي لهاد الجهة هادي XY غادي نتي هادي بتولي موان 5X. هادي غادي نتي هاد الجهة الأخرى بتولي موان 5Y. إذا شحال غيبقى لنا زيرو بحال بحال. هنا هادي رديتها بحال هاكا صافي. اذا من بعد اش غادي ندير عندي اكس y موان 5 اكس. دونك هنا جو فاكتوريز با اكس. اذا هادي جو فاكتوريز هي y موان 5 موان 5 y. دونك خصها تبان عندي y موان 5 هنا. دونك هي y x فوا y موان 5 موان 5 فوا y موان 5. مي فيت اتونسيون هنايا موان 5 y هي موان 5 y ها هي. موان فوا موان 5 هي بلوس 25. اذا زايده عندي 25 خصني نقصها موان 25 تساوي موان 25 ديتها لجهه اخرى بتولي صفر بلوس 25. من بعد جو فاكتوريز با y موان 5 شحال غتبقى عندي؟ بتبقى عندي x موان 5 ايكال 25. انا وصلت لهنا. من بعد خصني ندير لي ديفيزور دو 25 هي 1 5 25. دونك تو لي بوسيبيليتي اللي عندي هما هادو هي 1 فوا 25 اولا 5 اولا 25 فوا 1 اولا 5 فوا 5 هي 25. تري بيان. اذا شحال عندي من سيستيم شحال عندي من نظمه 3 سيستيم. يا اما 1 25 يعني y موان 5 غتكون هي 1 و x موان 5 غتكون هي 25 اولا 25 1 اولا 5 5. هنا il faut le résoudre. دونك هذه بتعطيني 36 يعني 25 بلس 5 هي 30. ثم هنا 1 بلس 5 هي 6 عندي 36. ثم عندي هنا بتكون عندي هنايا 6 وهنا بتكون عندي 30 6 30 اولا بتكون عندي هنايا بتكون 10 10. دونك هادو كلهم appartient à l'ensemble n entier naturel. دونك هنا les couplets solutions sont 36 6 30 10 10. صافي مزيان. دونك عافاكم عقلوا على هادو مزيان. يلا نمشيو لا ديرنيير. دونك عندي on a xy moins 3x moins 5y moins 7 égale à 0. نفس الفكرة. دونك xy moins 5x هنا اش درت؟ هنا موان 7 نتيتها للجهة الأخرى. يا بخي هنايا جو فاكتوريز بار اكس هي اكس بتبقى y موان 5 موان 5y. هنا خصها تبان عندي y موان 5 مي فيت اتونسيون هنايا موان 5y موان 5y موان فوا موان هي بلوس 25. دونك خصني ندير موان 25 ايكال 7. et après هنا دونك هاد موان 5 غادي نتجه للجهة الأخرى بتولي بلوس 25. هنا جو فاكتوريز باغ y موان 5 بتبقى عندي هنا x هنايا موان 5 ايكالا 25 بلوس 7 32. et après هنا ندير لي ديفيزور ديال 32 هي 1 2 4 8 16 32. et après هنا غادي نكتب تو لي بوسيبيليتي اللي كاينين هنا. هيدا باش تعطيني عدد في عدد تساوي 32 ها هما يا اما 1 في 32 اما 32 في 1 2 في 16 16 في 2 4 في 8 8 في 4. اذا شحال عندي من بوسيبيليتي؟ عندي 1 2 3 4 5 6 دونك 6 بوسيبيليتي. يا اما 1 32 هيا اولا 2 16 اولا 4 8 اولا عاوتاني العكس عندي 1 32 اذا هنا بتكون 32 هنا 2 16 اولا 16 2 هنا 4 8 اولا 8 4 صافي. اذا نحلو هاد النظمات. شحال بتعطيني؟ هادي بتعطيني 32 زائد 5 مع 1 زائد 5 هي 37 6. الاخرى بتعطيني هنا دائما راه كتسبق اكس عاد y عندك تقلبهم عندك تجي اكس دائما اكس عاد y. هادشي شفتو في الثالثه اعدادي. هنا بتكون 16 زائد 5 21. هنا جوج هي 7 21 7.
هنا بتكون عندي 8 زائد 5 مع 4 زائد 5 اللي هي 13 9. هنا بتكون عاوتاني عندي 6 مع 37. هنا بتكون عندي 7 مع 21. هنا بتكون عندي 9 مع 13. اذا اش كنلاحظوا جميع هاد الحلول هادو كينتميو لمجموعه ان، يعني اعداد صحيحه طبيعيه، سو سون دي نومبر اونتي ناتوريل. اذا شحال نجي من حل؟ عندي 6 solutions. دي 6 solutions. Donc les couples solutions sont 1 2 3 4 5 6. donc هما هادو كاملين صافي. اذا هادو هما اخر شكل ديال التمارين اللي قدرت تعطاوك في هاد لابارتي. اذا الفيديو الاخر غادي نكملو لي بارتي ديال الدرس، غادي نمشيو لي نومبر بروميي صافي. دونك عفاكم، واخا راه كثر شويه هنايا تمارين، ولكن راه اللي بغى يخدم هادشي هذا غادي ينفعكم حتى بالنسبه لصحاب سيونس مات من بعد فاش غادي ديروا لاريتم. هنايا راه لاريتميتيك دون ان دون لونسومبل ان، من بعد غتشوفوا لاريتميتيك دون لونسومبل زد. يعني راه هاد الحلول اشنا هو الاختلاف؟ راه نفس الطريقه، فقط في زد غادي تختاروا حتى الحلول السالبه. حتى الحلول السالبه غادي تكون من الحلول. هذاك هو الفرق. دونك هذا غادي ينفعكم بزاف هادشي صافي. داكشي باش درت جميع التمارين هنايا صافي. اذا نعرفكم عاودوا هادشي مزيان باش نكملوا لي بارتي ديال الدرس اللي هي لي نومبر برومي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.